انتي هتستني واقفه كده كتير؟ يا اختي اللي واخد عقلك. اخر مره قال لي سكي عليكي بالك، مش عايز الهوا يشوف طرف ثوبك. يا اختي انتي لسه فاكره؟ قال لي اطلع يا حسنات. طلعت حسنات. صدق يا روما، اول مره راجل يامرني واحس ان الدنيا مش سايعاني وانا بسمع كلامه. وامر يا قمر امرك ماشي. لو حتى عيوني ما تغلاش، والله ما تغلى عليه. حسنات فوق يا حبيبتي. عارفه يا روما، عارفه ايه احلى حاجه في روحي؟ ايه؟ حبه للحلال، وهو ابن حلال مصفي، لا عمره عرف اللوع ولا قلبه. قلبه أطهر من حب الندى على الفل. ده احنا هنشعر اهو. انا حاسه ان اخره صبري خير. خير ان شاء الله يا حسنين، وان ربنا هيعوضني بيه. تكونيش بتحلم انك تتجوزي؟ لا يا اختي، انا بحلم ان هو اللي يتجوزني. يتجوزك على سنه الله ورسوله؟ مش بعيد، مفيش حاجه بعيد عن ربنا، مش كده يا روما؟ مش مصدقه ليه؟ حسنات يا حبيبتي، خلينا على قدنا وما تسرحيش لبعيد لما تعرفيش ترجعي. بكره تشوفي يا اختي. الفرخه الجعانه بتحلم بسوق الغله. الحمد لله على السلامة يا أبو أجمل ابتسامة. الله يسلمك يا سيد. وحشتك طبعا طبعا يا سيدي. مين في الصعيد هيدلعك ويألف ويخرج زيي؟ بقول لك ايه، هتقولي احنا واقفين كده، تعال ندخل جوه. انا مستعجل اصلي. ليه على فين وانت بالقفه الحلوه دي؟ انا عاوز اغلى واحلى جزازه ريحه عندك، اغلى حاجه في الدنيا. ايوه يا سيدي، كده ابتدت الروايه واخيرا هنفتح الستاره، لو انك انت خدت برفات كتير قوي وقطعت نفسي. مش وقت كلام، انا عاوز اغلى جزازه في الدنيا. مش مهم اغلى جزازه. امال ايه المهم؟ المهم هي بتحب برفق ايه؟ ما سالتهاش، بس انت تعرف مشتريت من عندك. ايوه هي بتحب برفان ماركه روحي المنجاوي. هتهزر تاني يا سيد. هي بتحب اي حاجه انت تقدمها لها. انا عايز اقدم لها اغلى واحلى حاجه. عينيا، تعال معايا. اتفضل يا سيدي، احلى واغلى برفان. مالكش صالح بالفلوس، الحساب عندي. اه انت عملت ايه؟ حسابها كام؟ خد بس شوف اسمها ايه. حسنات، احلى اسمي في الدنيا، حسنات. هي دي مقابلتك ليه؟ اول مره اجي بيتك؟ ما تقولي حاجه. مش عارفه اقول ايه. هقول اتفضل. مالك؟ ولا حاجه. تعال تعال اتفضل، تعال تعال اقعد استريح. ولا اقول لك تحب نقعد جوا؟ جوا فين؟ في البلكونه دي، هتعجبك قوي قوي، وفيها زهرة ريحان انا بحبها قوي عشان من اسمك وريحتك كمان. شفت بقى، نسيتني الباب مفتوح، هروح اقفله. صدقني لو قلت لك ان انا النهارده بس كنت بحلم بدخلتك عليا. واقف ليه؟ ما انا خلاص قفلت الباب. عاوزه مقفول عليك على طول. ازاي يعني؟ بيتك يسيعك، الباب ما يلمحش طرف ثوبك، وتتحشم في لبسك. الله عليك. لا بقول لك ايه بقى،
اقعد استريح وسمعني من الكلام الحلو ده. مش قبل ما اسمعك الاول. انا ما عنديش حاجه اقولها، انا ما عنديش غير كلمه واحده وبس. امرك يا سيدي يا تاج راسي. انا ما عاوزكيش تغني كمان. خلاص مش هغني، ولا حد في الدنيا هيسمع صوتي غيرك انت. انما قول عشان ايه ده كله؟ انا ما عاوز الناس يقولوا عليك بضاعه في فاترينا، الرايح والجاي يتملى منها، واللي ما يشتري يتفرج. قلت ايه؟ ده انا حرم على نفسي الباب والشباك وخاصم كل الناس وانسى الخلق، ما افتكرش غيرك انت. طب عادي بعد دلوقك فوتيني انزل. كنت هنسى قزازة الريحة على الله تعجبك. اسمها حسنات، مستني تحت في العربية. جملها بالستر يا كريم.